وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. ما شاء الله. نفعنا الله بقراءتكم वबारक फ़ी इल्मिकुम। हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान और आखिरी मेहमान इस बज़म के, इस महफिल के, मैं उनको दावत देता हूँ कि वो तिलावत कलाम इलाही पेश फरमाएँ। मोहतरम जनाब कारी अहमद अल जौहरी हाफिज़हुल्लाह ताला। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك. ما شاء الله. ما شاء الله. وما كان عطاء ربك محظورا. زادك الله نورا وبركة. وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. الله. ما شاء الله. ما شاء الله. الله مجيد حبيب. بارك الله في صوتك. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان
كلا نمد خاشعة جميلة. وما كان عطاء ربك محظورا. تلاوة تحيي القلوب. فتجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. ما شاء الله ما شاء الله. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ما شاء الله أحسنت يا شيخ. وبالوالدين إحسانا. وبالوالدين إحسانا. نفعنا الله بقراءتكم وبارك في علمكم. تلاوة خاشعة جميلة. وقل لهما قولا كريما. ما شاء الله. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. وقل رب ارحمهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ما شاء الله صوت ندي.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ما شاء الله، بارك الله. وبالوالدين إحسانا. وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صوت ندي وأداء مؤثر، تبارك الرحمن. بارك الله في علمك وصوتك. شيخ واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. آمين. نفعنا الله بقراءتكم. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. الله أكبر. تلاوة تحيي القلوب. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الله أكبر. ما شاء الله، بارك الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. تلاوة تفيض خشوعا.
وتبعث الطمأنينة في القلوب. ما شاء الله بارك الله، أحسنتم وأجدتم. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. ما شاء الله. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. ما شاء الله. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير أحسنتم وأجدتم. جعلها الله في ميزان حسناتكم. ما شاء الله بارك الله. قراءة على الطريقة المصرية الأصيلة. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله